السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. دايما نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا. ان شاء الله كاع ندعو لخوتنا في غزة، ما تنساوش خوتنا وما ننسوش خوتنا بالدعاء، وربي يثبتهم وربي ينصرهم على الصهاينة، واللهم اجعل كيد الصهاينة في نحورهم. دائما دائما في صلاتنا في كل وقت ندعو لهم وربي يثبتهم. نبداو الفيديو تاعنا. كل وحده يعني البلية اللي راها عندنا هي هذا المواعين، كون ما نشروش ما نعرفش يصرى فينا. يعني انا والله العظيم لا صدقوني، خرج زوج خرجات خرجتهم ندمت على اللي خرجت. تروح تقول غير ندير حاجة خفيفة، تعشي تلقي روحك تروحي بالتصدام معمر، ترجعي خاوي. زعما غير الله يستر. الا قعدنا مع عندي المواعين ما نديرو والو. donc انا درت شوية مشتريات اللي احتاجيتهم، كيما كاين طباسه اللي تكسروا لي، كاين les gammes كاين اللي تكسروا، donc حاولت باش نخلفهم. الاول حاجة اللي كانت خاصتني وهي la cocotte. donc هنا la cocotte ما كذبش عليكم ما قدرتش نشري كليبسو، لا غالب، الميزانية ما قدرتش نشري واحدة كبير. c'est-à-dire كون شريت كليبسو التالية راها دير 16 ولا ما شحال، donc غاليين. donc شريت هذه سيلفر كريست مليحة. يعني شوفوا هنايا، donc شوفوا تاعها القفل تاعها، هذه 7 لتر شريتها 7000، 7500، 750 الف. ثاني ما راهمش يعني رخاص، زعما واحد يقول الصح. donc هذه هي la boîte نتاعها. donc سيلفر، ها هي سيلفر كريست. هذه خلصت الزوج تاعي هو اللي خلصها ب750. نروحو نشوفو كاين. donc من بعد تاني شريت هادو. نقول لكم حاجة، والله باش نعقل على les prix مانيش عاقلة. هذا نظن 25 35. على بالكم والله المواعين قالوا نقصوا، ما نقصوا والو، كارثة، راهم غاليين. donc هادو شريت جوج باش ندير فيهم البوراك ولا petite salade ولا حاجة، خاصة قلت للبوراك باش نحط deux plats. هادو نظن صغار 40، oui نظن 40 الواحد، شريت زوج. donc نحاول باش donc هادو شريت زوج، نظن هادو 40 mille الواحد، يعني وصغار ماهمش كبار بزاف، ندير فيهم حاجة خفيفة ولا. وشريت هادو عجبوني، la couleur عجبتني بزاف. donc هنايا راه بعدا ما غسلتهمش. هادو نظن 60 mille الواحد. قلت لكم مواعين غاليين، انا يعني خلعت، ما كنتش متصورة بلي كاع الغلا كيما هاك. هادو شريتهم نظن 60 mille ولا 65 mille الواحد، creux شوية ندير فيهم هكا محمر ولا، donc هما creux. هادو شريت زوج. وشريت هذا carré، هذا تاني والله ما عقلتش، 35، 35 يا 35 يا 40، نظن 35 ولا 40. وهذا شريت creux تاني كان خصني واحد، donc تاني شريته تاني ما عقلتش على ال prix تاعه، parce que علاه غير خلصت كانت معايا بنتي هي اللي عقلت على les prix ماشي انايا. نروحو نزيدو نشوفو كيما هادو كانوا خاصيني، هادو ملاح هكا شامية ولا حاجة تاع كاطو ولا تحطي فيها une part صغيرة. donc هادو شريت 6، هادوني عاقلة عليهم 6 ب40 الف، 6 كانوا خاصيني parce que الاخرين كاع تكسروا لي. شريت هادو les ramequins، هادو شريت غير 4، هادو اللي كانوا باقيين له عجبوني parce que شوفوا تقال. كانوا عندي شريت وحدين غاليين بصح le verre تاعهم يعني رهيف بزاف fragile، donc قعدوا يتكسروا لي كي ندير الحلي c'est-à-dire ال flan حامي يتكسروا. donc شريت هادو 4، هادو 10 mille الوحدة، 10,000، وكون نزيد نلقى نزيد نشري منهم نكمل 6. شريت هادي elle est pratique، هادي فيها زوج، هادي فيها deux boîtes. قرر نفتحوها. هذه فيها زوج deux boîtes، هذه بال verre الزجاج. هذه شريتها 90 ولا 100 الف، هذه 100 mille نظن. فيها زوج، كاين اللي جايين مدورين وكاين carré كيما هكا. انا بغيت هادو carré. donc كي تقفلوهم تاني تقفلو كيما هاك، تاني pratique للماكله وصحيه. هذه 100 mille. زدت شريت هادو، قلت نزيد معاهم هادو تاع بلاستيك. هادو نظن فيهم ثلاثة، نحاول باش نفتحهم. voilà، donc فيهم ثلاثة هادو. زعما حاجة ثاني يبقى لك ماكلة ولا يبقى لك، هي ما كاش كيما الزاج، ولكن لا غالب غالي، كلشي راه غالي. هادي 25 mille، 25، والله ماني عاقلة، ما عقلتش. تاني كذلك شريت هادو تاني ملاح، ندير فيهم يا شوربة ولا السباغيتي ولا الروز ولا. donc هادو شريتهم شي ثلاثة نظن 30 mille. كاين لي اكبر منهم ب40، شريت انا غير ثلاثة خاطر عندي déjà. donc شريت ثلاثة منهم. وزدت شريت مقله. هذه خلصتها 200 mille، 200 الف. كاين تاع 220، 200، على حساب شهوة. ثقيلة ثقيله، والله لا صدقوني ثقيله. هذه 200 mille. انا المقالي تقريبا كل عام نشري مقله. وشريت هذه قطاعه، خلصتها ما عقلتش، والله ماني عاقلة شحال خلصتها، 35 mille نظن، 35 الف نظن، 35 الف، oui. Donc parce que شريت في حانوت خرجت لي 500، 500، وشريت في حانوت واحد اخر خرجت لي 500، non، 520، وفي حانوت واحد اخر 530. يعني غير بين هادو راها في مليون وشي. والله العظيم قلت لكم الدراهم تروح تزدام معمر، ترجعي خاوي. واخر حاجة بغيت نوريها لكم اللي هي هادو اللي نشفوا، نديروهم على ال potager باش ينشفوا الماعين. donc نديرهم، c'est pratique باش كي ندير في السلة يكونوا شوية ناشفين، باش ما يبقاش les égouttoirs دائما معمر ما ويبات بداك الماء، ما نبغيش انايا. donc نبغيهم يكونوا ناشفين. هذه خلصتها 35000، 35000. donc pratique للمواعين. شنو نقول لكم؟ نقول لكم يدخل عليكم رمضان بالصحه. شوفوا، احسن حاجة هي الصحه، وان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وتاني المعادة خاصة على الذكر، على الصلاة، نديرو نصلوا تراويح، ختم القرآن شحال من مرة. هذا هو الصح صح. وما هادو والله غير شكليات هادو. الله غالب، كوزينة تستحق تطلب. انا العام اللي فات ما شريت والو، ما نكذبش عليكم. السنة شريت. والله عندي عام نشري وعام ما نشريش، يعني ماشي كل عام، ماشي شرط كل عام نشري المواعين. عندي الحمد لله يا ربي. هذا غير بغيت شوية نجدد وكانوا خاصني شوية بلاصه، ما كثرت على روحي. و malgré ça يعني الغلا راه بزاف، والمعيشه راها صعيبه، والمعيشه راها غاليه، كل حاجة تتطلب. donc ما كاش كيما يعني يسروا ولا تعسروا. ان شاء الله يدخل علينا بالصحه، ونقول لكم كل عام وانتم بخير. تهلاو في رواحكم وسلام.